العظماء لا يرحلون، العظماء خالدون. جبل الحكمة الذي لطالما استندت عليه عمان، يعصمها من أمواج الدهر، ويأويها من كل خوف يروع قلبها، ويظللها بعطفه وحنانه وحبه ورعايته وصدقه ومودته. محيي عمان الحديثة وباعث أمجادها ومجدد عهدها، حضرة صاحب الجلالة السلطان قابوس بن سعيد طيب الله ثراه، حكمت فعدلت فرحلت، وتركت فينا ما إن تمسكنا به لن نضيع بعدك أبدا، محبة عمان الصادقة. عن وجه عمان نفض غبار أمسها، وبعث فيها روح الأمل وعزيمة العمل، وأنزل عليها ماء صدقه ووفائه، فاهتزت وربت وغدت ضاحكة مستبشرة، فرحة نضرة. العالم بأسره سيبقى يحفظ مواقفك المشهودة والمعهودة، سلام الشجعان الذين لا يهابون هول المعارك، وشجاعة السلام إذا تلاطمت أمواج الفتنة، وبين الشجاعة والسلام وقفت فارسا مهابا، وهب عمره وحياته لخدمة عمان وأهلها، وحتى في رحيله اختار عمان وأهلها دون العالم بأسره. رجل بوزن الأرض يعدلها إذا ما قيس بالمجد العظيم الشامل.